99 سنة ما بين الحلم والحقيقة، لك أن تتخيل. سلسلة من التطورات حصلت عبر التاريخ خلتنا نعرف نحس بموجات الجاذبية. راجع كده ورايا. في 1916 أينشتاين قال إن الثقوب السوداء علينا حق، نظرية من غير دليل. في 1917 أينشتاين اكتشف الليزر لأنه هيكون الوسيلة لإثبات النظرية. في سنة 1955 السوفيت عرفوا يحولوا ليزر أينشتاين لجهاز، أول جهاز يضخ شعاع مستمر من الليزر. في سنة 1960 العلماء السوفيت نفسهم طوروا مضخة الليزر البسيطة علشان تبقى جهاز الليزر التداخلي اللي هيكون الحاسة السادسة للبشرية. في سنة 1967 بريطانيا بتكتشف النجوم النيترونية اللي لما تموت بتنفجر للداخل وتجذب الاجسام اليها. النجوم النيترونيه بتنضغط مع بعض ويعملوا لنا ثقب اسود. سنه 1968 الامريكي كيب ثورن ربط الخيوط ببعضها وقال ان لو اندماج النجوم النيترونيه بيكون ثقب اسود يبقى المفروض حادثه اندماجهم تسبب موجات جاذبيه تنتشر في الفضاء. لو موجات الجاذبيه وصلت للارض هتضغط حجم الكوكب لحظيا، وده مستحيل رصده، بس لو عملنا على الارض مسطره من الليزر هنقدر نعرف اللحظه اللي صدمتنا فيها موجه جاذبيه. في سنه 1978 بدا العلماء في جامعه كالتك وام اي تي في دراسه فكره ثورن وتجربه مراصد الليزر واختبار حساسيتها علشان يرصدوا موجات الجاذبيه. سنه 1980 قررت جامعتين كالتك وام اي تي انه الفكره اصبحت جاهزه للتطبيق. المشروع هيكون اسمه لايجو، LIGO، ده اختصارا لليزر انترفيرومتر جرافيشنال ويفز اوبزرفاتوري، مرصد الليزر التداخلي لاكتشاف موجات الجاذبيه. سنه 1989 عالم الفيزياء والكيمياء دكتور احمد زويل في جامعه كالتك قدر يطور جهاز تصوير فائق السرعه يصور حركه الليزر في اسرع وحده زمنيه، الفيمتو ثانيه، واللي بدوره هيعمل طفره في قدرات مراصد الليزر على رصد الموجه اللي جايه. سنه 1991 قدر العلماء يقنعوا الكونجرس الامريكي انه يوافق على تمويل مشروع اللايجو. سنه 1994 نجح لوبي العلماء في زياده ميزانيه المشروع ل 395 مليون دولار كاكبر ميزانيه لمشروع علمي في التاريخ. سنة 1994 جامعة كالتك تتسلم قيادة المشروع وتنتهي من بناء المرصد في 97. سنة 1999 العالم اللي اخترع جهاز تصوير الليزر فائق السرعة ياخد جائزة نوبل، البروفيسور أحمد زويل من جامعة كالتك اللي بتقود مشروع اللايجو. في 2002 بدأ المرصد في العمل، ومن 2002 ل 2010 اللايجو شغال بكامل طاقته وبيصرف كامل تمويله بدون أن يرصد موجة واحدة. مشروع أصبح مكلف جدا جدا، كان يمكن يقف بسبب الخسائر لحد هنا، لكن اللي حصل كان العكس تماما. في السنين بقى من 2010 ل 2015 استمر العلماء في مضاعفة تمويل المشروع عشان يوصل ل 600 مليون دولار، ورفع حساسية المرصد ل4 أضعاف إمكانياته، ومضاعفة تطبيقات الفيمتو فوتوغرافي وتحسينات عالية كتير خلت اللايجو حساس جدا لأي تغيير ممكن يحصل على كوكب الأرض حتى لو حصل في فيمتو ثانية. في 2014 في قمة يأس العلماء وأمل المؤمنين كيب ثورن يقدم الثقب الأسود لعيون البشر في أبهى صورة في فيلم انترستيلر اللي كان من إخراج كريستوفر نولان. هو قال لنا إن ده فيلم خيال علمي لكنه كان بيمهد لعقولنا إنها تستوعب اللي هيحصل بعد شوية. في 14 سبتمبر 2015 الساعة 59 دقيقة و45 ثانية مساء انضغط كوكب الأرض لمدة ربع ثانية. The first gravitational wave signal. خلال 2/10 ثانية انضغطت أبعاد كوكب الأرض طبقا لإشارات مرصد لايجو في لويزيانا، ثم تم رصد الانضغاطة دي برضو من مرصد اللايجو الثاني في واشنطن. أجهزة الليزر التداخلي أطلقت أول إشارة استنتها البشرية. Just 2 weeks ago, they announced the first detection of these gravitational waves using a spectacular piece of equipment. There's actually 2 of them, one in Louisiana, the other in Washington State. A huge discovery, not only confirming Einstein's ideas, but opening a whole new way of exploring the universe. تم اكتشاف أول موجة جاذبية يا جماعة، ورصدنا تأثيرها على الكوكب. طب ايه اللي حصل في الجانب الاخر من السماء؟ بتتبع مصدر الموجة اكتشفنا اندماج نجمين نيترونيين، واحد حجمه 30 ضعف حجم الشمس والتاني حجمه 35 ضعف حجم الشمس. اندماجهم كون ثقب اسود حجمه 62 ضعف حجم الشمس. طب ليه مش 65 ضعف؟ 30 زائد 35 يبقى المفروض 65. فين بقى ال3 أضعاف الباقيين؟ دي كانت بعثات الطاقة حضرتك. موجات الجاذبية اللي سافرت خلال الكون بسرعة الضوء ووصلت إلينا ده كان بيحصل لها طول الوقت، بس دي
اول مره نرصدها ونشوفها وتحديدا نحسها. في 2017 جائزه نوبل تروح لكيب ثورن بالاشتراك مع علماء تانيين ساهموا في بناء اللايجو. العلماء كمان ما اكتفوش بانهم يكتشفوا المستحيل وتسجيل صوته ونشره على السوشيال ميديا بس، دول كمان خدوا له سكرين شوت. في 10 ابريل 2019 شفنا اول صوره حقيقيه لثقب اسود. بعد ما استخدمنا اللايجو في التنبؤ بمكانه واستخدمنا كل التلسكوبات البشريه في تجميع صورته، وكانت المفاجاه ان الصوره الحقيقيه للثقب الاسود كانت بالظبط زي ما رسمها كيب ثورن في انترستيلر، كانه كان عارف الحقيقه وبيحضر عقولنا بيها. في مقالة علمية في 2016 ذكرت ان اينشتاين قال ان موجات الجاذبية ضعيفة جدا في قوتها وقد لا نتمكن من رصدها ابدا، بس ما كانش يعرف ايه اللي ممكن يعمله البشر من بعده. النهارده اكتر من 10 موجات تم رصدهم خلال 3 سنوات، ومع كل تحسين في حساسية اللايجو الرقم ده ممكن يتضاعف. في 2020 امريكا بتفتتح مرصد اللايجو الثالث في الهند عشان نضاعف عدد الموجات اللي بنكتشفها. كل موجة بنرصدها بتشير لنشأة ثقب اسود جديد كنا نعتبره خيال علمي من 4 سنين بس. في الصورة دي كيب ثورن بيبص لصورة اينشتاين أول ما اكتشف موجة الجاذبية الأولى. لك أن تتخيل عينه بتقول إيه.